أعطيني المي جميلة. لسه ما عم بقدر صدق. حاسس كأنه رح يطلع ويجي. وأنا كمان كل شوي بقول رح يفتح الباب ويفوت أخي منه، ويجي ويسلم علينا ويبتسم ويعانقنا. كان بجنن وقت يلبس الطقم. أخي طالع بجنن عليك. كان أحلى شب بالحارة كلها. آسيا حبيبتي، اشربي مي. هاد دفتر أخي قدير؟ كان يكتب كل شيء، كان يكتب كل شغلة. نكون بالقهوة يقول لي اكتب، قل له لا أنا بس بحفظ. يضحك ويقول لي يلا، وأنا الحقيقة كنت أنسى. شو كاتب؟ جيب كندرة جديدة لآسيا، جاكيت من شان يدفي عمر، ولا تنسى تجيب لعبة لبيت الألعاب تبع أمل، وإذا زاد مصاري اشتري حلو تولوملو للولاد. أمل بتحبها كتير ومن زمان ما أكلتها. عمر خلص أخي، شوف هلأ بيزعل قدير إذا شافنا هيك، والله بيضربنا كمان. يلا يا بطل، يلا هدي حالك، يلا. مرحبا، ممكن نفوت؟ إن شاء الله البقية بحياتكم. شو بك؟ والله زعلت كتير، شد حيلك شوي. البقية بحياتكم. تسلمي تسلمي. عمر، آسيا، طلعوا شوي، مو حلوة هيك، اجوا يعزوكن، طلعوا دقيقتين. طيب. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat.